بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع جديد إن احنا هنحل مسألة. ميزة هذه المسألة إنها as built section. هنستفاد إن احنا هنراجع المعلومات بتاعتنا الخاصة بالزد اكس ازاي نحسبه والاس اكس ازاي نحسبه، ونحسب اللاترال تورشنال باكلينج، ونحسب اللوكال باكلينج بتاع الفلانج وبتاع الويب، وحساب السي بي. ما عندناش جداول فبنضطر ان احنا نحسب كل حاجه يدويا. فعندنا مثال بيديلك قطاع بيلت اب سيكشن ويلدد مكون من 3 قطع على هيئه الاي بيم، والمطلوب ان احنا نحسب البرميتد لايف لود فاليو. نتكل على الله ونشوف المساله. المساله هي example 996 من كتاب تشارلز سالمون. بيقول لك given welded I-beam section used as 45 foot simply supported beam اهي. القطاع I-beam اهو عبارة عن 3 قطاع ملحومين. الجزء الأولاني اللي هو بيمثل فلانج هو عبارة عن 16 في 5 على 8 إنش. الجزء اللي بيمثل الويب هو عبارة عن ارتفاعه 26 إنش وسمكته 5 على 16، والجزء السفلي بتاع الفلانج هو مماثل للجزء العلوي. مديني الاف فيلد بيساوي 65 كيلو باوند بير سكوير انش، الاي 29 في 10 أس 6 باوند بير سكوير انش، او ساعات بتتكتب 29,000 كيلو باوند بير سكوير انش. البريسنج محطوطه في الثيرد. بيقول لك سيمي سبورتد بيم laterally supported at 1/3 points. تلت يعني عندي في الاول وفي التلت وفي التلت الثاني والتلت الاخير. ده البريسنج. مديني الديد لود بس ان هو 15% كيبس بير فوت، وبيقول لك احسب لي البرميتد لايف لود اللي الكاميرا دي تقدر تشيله. وقال لك الديد لود ال 15 كيبس بير فوت انكلودينج اون ويت، يعني ما تسيبوش. وقال لك في الاخر استعمل لي الطريقه بتاعت اللود ريزيستنس فاكتور. في نقطة مهمة وهي القطاع بتاعنا built up section، ولذلك الفاكتور اللي هو بتاع لامدا ار for non compact cylinder ما اقدرش اخده واحد الجذر التربيعي الاي على اف يلد زي الفلانجز اوف rolled eye shaped sections. فانا عشان كده عملت تعديل في الفيديو، اضطريت ان انا أعيد صياغته، لأنه البيلت اب سيكشن هو الفلانجز of doubly and singly symmetrical eye-shaped built up section، وبالتالي اللامدا بي لن تتغير اللي هي 38% جذر التربيعي الإي على اف يلد، بينما اللامدا ار بتساوي 0.95 جذر التربيعي لكي سي اي على الاف ال. نبتدي نعمل حساب لللامدا ار زي ما حضراتكم هتشوفوا. ادي القطاع بتاعنا اللي هو البيلت اب سيكشن 16 انش الفلانج، 5 تتمان الثيكنس، الارتفاع الويب 26 انش و5 على ال 16 انش. بيقول لك في القانون ان انت عشان تجيب الكيسي فان الكيسي بتساوي 4 على الجذر التربيعي للاتش على التي ويب. طيب الاتش ويب على التي ويب، الاتش 26 والتي ويب 5 على 16، يبقى 26 في 16 على 5 اديني 83.2. بيقول لك خد هذا الرقم، خد الجذر التربيعي بتاعه وحطه مقام، يبقى كيسي بيساوي 4 على جذر التربيعي 83.2 هيساوي 0.4385. بيقول لك في الكونديشن انه لابد يكون ازيد من 35% ولكنه اقل من 0.76، يبقى في هذه الحاله يبقى الكونديشن ساتيسفايد زي ما حضراتكم شايفين. وده بالنسبه للجزء بتاع الدكتور سلمون. انا في ال 65 بيقول لك في حاله ال 40 اتش على تي ويب فان الكي ستار 0.63، وفي حاله ال 120 و4 فان الكي ستار 0.36. احنا الحاله بتاعتنا اللي هي 83.2
فهي بين الاثنين. وبيقول لك الاف دبل ستار دي بتساوي 7/10 اف يلد. هو خدها ب7/10 في المثال محلول، يبقى 7/10 في 65 يديني 45.5. يبقى انا دلوقتي اقدر اطلع اللامدا ار اللي هي الكريتيريا اللي انا هقدر اشوف بيها البي فلانج على 2 تي فلانج، هتساوي 0.95 الجذر التربيعي ل 4.4385 مضروبا في الاي اللي هي 29 في 10 أس 3 على الاف اللي هي هتبقى 45.5 زي ما هنشوف في الشريحة اللي جاية ان شاء الله. هيساوي 15.9. لو انت كنت خدتها واحد كانت هتساوي 21.1 في حالة ال W section non-compact. عشان تبتدي الحل الكرايتيريا بتاعت الحالة بتاعتك لابد انك تمشي بخطوات معينة، وهي انت بتتأكد من اللوكال باكلينج سواء كان للفلانج او سواء كان للويب. فهم جدولين او نفس الدياجرام متشابه بالنسبة للاثنين، اللهم فيما عدا قيم اللمضات في الفلانج وقيم اللمضات في الويب. الرسمة اللي على اليمين برضو نفس الكلام، جزء افقي لغاية ام بي وجزء مستقيم مايل يربط بين الام بي والبوينت 7 اف فيلد اس اكس، وبين جزء منحني ده كومباكت نان كومباكت سلندر. وبرضو ده الجراف اللي على اليمين اللي هو lateral torsional buckling. الاثنين زي بعض بس ده الكريتيريا بتاعته المحور افقي البريسنج، الجزء ده البلاستيك وهنا الار، ده lateral torsional buckling. الثاني local buckling للفلانج والويب. فانا حطيت بالنسبه للمحور الافقي هيكون لامدا مره هتبقى الفلانج ومره هتكون للويب، لكن نفس الدياجرام انه عند النقطه دي لامدا بلاستيك، لو شغلته فلانج هتاخد الرقمين دول. ده طبعا ايه بعد التعديل اللي هو هنظبطه اللي هو 0.95، ده هيعدل الى 0.95 عشان احنا عندنا كي سي اي على الاف ال. خلينا نصلحه. كي سي اي على الاف ال اللي احنا بناء عليه حسبناه 15.9. طيب اللامدا بلاستيك لم تتغير اللي هي 38% جذر الاي على الاف فيلد، وده المحسوب اللي هو 0.95 جذر كي سي اي على الاف ال. طيب نشوف الاول ايه الحاجه اللي احنا هنقارن بيها ما بين اليمين والشمال بالنسبه للفلانج. عارفين ان الفلانج عرضها 16 سمكها 5 تتمان. الكرايتيريا بتاع الفلانج انها بتشتغل زي الكابولي، بيحصل لها باكلينج، فبالتالي بتاخد انت نص الطول ده يعني 8 وتقسم على السماكه اللي هي 5 على 8، فكان الفاكتور بتاعها اللي هو بي فلانج على 2 تي اف بيساوي 16 على 2 ضرب 5 تتمان بيساوي 12.8. في حالة اللامدا بلاستيك 38% جذر الاي على الفيلد. الفيلد بتاعنا 65 والاي 29,000 كي اس اي، وبالتالي 38% في جذر التربية 29,000 على 65 يساوي 8.026. اما اللامدا ار اف الفلانج المعدله بناء على البيلت اب سيكشن هي ال 15.9. يبقى انا عندي 12.8 اكبر من البلاستيك واقل من اللامدا ار، وبالتالي هي هتيجي somewhere in between النقطتين دول. فانا عندي جزء اللي على الشمال كومباكت نون كومباكت وسلندر، يبقى اتوقع ان القيمه بتاعتها لازم تكون اقل من ام بلاستيك. طيب ايه الكرايتيريا بتاعت الويب؟ اول حاجه الاتش ويب هو عباره عن اللامدا بتاعته هي اتش ويب على تي ويب،
وبالتالي بيساوي 26 على 5 16 تمام، يساوي 83.2. ايه المعادله بتاعت اللامدا ويب؟ هي 3.76 جذر التربيع اي على اف فيلد، يعني 376 جذر التربيع 29000 على 65 يساوي 79.46. الرقم بتاعنا اللي هو بتاع القطاع السلكتد اكبر من اللامدا بي. تعال نشوف اللامدا ار دبليو بتساوي 5.7 جذر اي على اف يلد، يعني بتساوي 120.4. يبقى اذا في جميع الاحوال بيقع هذا القطاع تحت الدراسه ما بين الاثنين كرايتيريا يمين شمال. يبقى هذا القطاع هو نون كومباكت. لو كان كومباكت اكيد كان لازم اللامدا بي فلانج واللامدا بي ويب تكون بين الزيرو وبين اللامدا بلاستيك، وفي هذه الحالة هيبقى القطاع كومباكت، يعني يقدر يستحمل ويبقى يحصل له ديفلوبمنت للبلاستيك هنج، ويقدر نحسب النومينال سترينث ان هو حصل ضرب الاف فيلد في الزد اكس. طيب دلوقتي النقطة الفوقانية اللي بتحدد بداية الخط عايز احسبها، والنقطة السفلية اللي بتحدد نهاية الخط لازم احسبها. طب ايه الكرايتيريا بتاعتنا؟ انا محتاج الزد اكس ومحتاج الاس اكس. طب نفتكر مع بعض طريقة حساب الزد اكس وقانونها. قانون الزد اكس بيقول لك ايه توتال على الاثنين في 2 واي. ادي القطاع اهو ككامل اهو ايه توتال. مفروض ان انت عندك كومبريشن فورس بتؤثر في السي جي بتاع الجزء العلوي، النيوترال اكسس ديو تو سيمتري جاي في الوسط، لكن في قوه سي 1 بتاثر في الفلانج، وقوه سي 2 بتاثر في الحته بتاعت الويب لغايه النيوترال اكسس، ولها مثيل تي 1 وتي 2 في الجزء السفلي. دول اللي هم بيعملوا لك ديفلوبمنت للام بلاستيك. فلما انت بتقول 2 واي بار كأن انت بتحسب الارم اللي بين السي اللي في المحصله والتي اللي هي الايه الواي سي تي، لكن السي لوحدها تبعد واي بار والتي لوحدها تبعد واي بار، فانت بتقول 2 واي بار في اي تي على الاثنين. لو انت ضربت الاثنين مع بعض هديك اي تي اي توتال في واي بار. لكن الطريقه دي بتستعمل حتى في الاشكال اللي هي المختلفه، ومعتمده بالنسبه لشروحات الكتب والمراجع اللي بتحل بيها الزد اكس. طيب الاي تي على 2 عباره عن ايه؟ عندي الجزء الفوقاني اللي هو 16 في 5 على 8، والجزء الاي 2 لو سميناه هيساوي ال 13 ضرب ال 5 على 16. يبقى الاي توتال مجموع الاثنين هيطلع 14.0628 انش تربيع. طب انا عشان اجيب الواي بار محتاج اني احسب الواي 1. الواي 1 هي سي جي، بعد السي جي من نيوترال اكس، اللي هي عباره عن 13 زائد نص ال 5 على 8 5 على 16، يعني 13 زائد 5 على 16، ده الواي 1. اما الجزء السفلي ده ارتفاعه 13، وبالتالي الواي 2 بتاعته 6 ونص، يبقى A1 Y1 زائد A2 Y2. يبقى أنا باخد ال10 في البعد السي جي اللي هو 13.3125 زائد الجزء اللي هو نص الويب 4.0062 في 6 ونص على الاي توتال على 2 اللي هو 14.062، هديني الواي بار يساوي 11.344 اللي هو فيرست مومنت اوف اريا. الزد اكس بيساوي ايه توتال على 2 اللي هي 14.062، لازم اضرب في الاثنين ادي الاثنين، والواي بار اللي هو 11.344 هيدينا القطاع بتاعنا الزد اكس 319.06. يبقى انا قدرت اجيب النقطه العلويه. بعد كده كأما بلاستيك اللي اف فيلد زد اكس، يبقى انا قدرت اعثر على النقطه دي، والنقطه دي هتشتغل معايا في كل من الفلانج والويب واللاترال تورشنال باكلينج. أشكركم ونستكمل المرة الجاية إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.